Yes sir، اولي in the house. واش الشباب، واش الشابات، كنتمنى كاملين تكونوا مزيان وكدوزوا شي وقيته اللي زوينة وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. ال part الثانية ديال ديك concept ديال my name is Mo، هو ال concept ديالو، فهمتي؟ فيما كتسمع ديك اللعيبة كتسمع my name is Mo، I'm 20. وليس نحن نؤمن زيد. فيصل. الحمد لله، الله يحفظك. انت سميتي؟ انيسة شهرزاد، عندي حس ديال الدعابه. ياسين، شو سميتك؟ شرفي، رشيدة. رشيدة، شحال في عمرك؟ 19، انت؟ كان 19، كنقرا المانيا وساكن في كازا. شوف، انا كنفهم شوية في ال body language. هاد خونا مستريسي، ماشي مستريسي، قرب يتخنق شويه، غيموت. قدم هنا راسك. تدوي مقاد صاحبي، جملك. انا كان بنت تازا، mais كنسكن دابا، وليت كنسكن في الرباط. في الرباط؟ هكذا. شنو هي الحاجة اللي كتحس بها unique في راسك؟ ما عرفتش. وانت شنو هي الحاجة اللي تا حاجه، تا حاجه، بجوج اخويا مونيكس، تا حاجه. هاد الري هذيك راه ماشي زعما شي حاجة واو، ولكن واو. OK، شنو هما الاهداف ديالكم في الحياه؟ والو. المهم الحمد لله عندي بزاف ديال الاهداف، mais غير كنحققها شوية بشويه. انت شنو هما الاهداف ديالك في الحياه؟ انا عندي شي صحاب اللي كيسبورتوني، شي famille اللي ديما تبقى معايا تسيبورتوني فيا. هادشي هدافو، الهدف ديالو يكون عنده famille تسيبورتيه. مكنزز صاحبي، بحال الا شي لعيبة بعلاقة، ما مرتاحش السيد. تبقاو معايا ديما. ولا علاقه. بعدا حاجة اللي لاحظتها، هما ما كيدويوش ب l'anglais، فهمتيني؟ ودي حاجة مزيانه. السلام. فين صوت؟ بخير. كلشي مزيان، سميتك؟ سميتي مريم. يا خ اش هاد العذاب؟ سميتي ياسين. ساكن في كازا، فين ساكن؟ ساكنة في تمسنا. تمسنا. عرفتي، المهم بدات ما بين جات المرض وحده تمارة، تعرف تمارة في عجبني. bro، هي مستريسيه، كترعد بزاف. هادو مالهم هادو صاحبي؟ ال style ديالك. تقريبا بحال ديالك. اه، هادشي اللي بان لي. ديما كتلبس هكا؟ كل مرة وشنو على حساب. عندي كيعجبني هاد ال style اكثر من الستايلات الاخرين اللي كنرتاح فيه اكثر. OK. جاي حافظ خونا، مسكريبتي، فهمتي؟ كون راه وقف قدام المراية وبقى كيدير ديك اللعبة ديال عندي ستايلات كرتاح فيهم اكثر من الستايلات الاخرين. سميتي ياسين ونولد. OK، قولي لنا ثلاثة الحوايج عجبوك في مريم. ال style ديالها، piercing اللي دايرة عندك. بغيت صرفقه. اها، وشنو هو النوع ديال الموسيقى اللي كتسمعي ليه؟ Afro، R&B. جاك اسمها ال Afrobeat. مرحبا بك، كلشي. يلا نوقل. مرحبا بك. اوري. علاش بركشي عليا؟ باينة فيها اكثر من قصر منك، مالو؟ ماشي راجل. mais good، والله he's so good. هادشي كيعض على العظم ديال حنكو، ما رضاش. عرفتش ال rejection مني جات، كان داز ال vibe مزيان عاد. ما عرفها منين جات. ما عرفتش. وانت؟ الرياض، 21 عام، كتكون مستريسي. عندي bike، كيعجبني نبقى ندور في كازا. داكشي ديال BMX ولا bike عادي؟ لا، bike moto. اه، moteur، OK. moto، فهمتي، bike life حسن. شي عندي كليب، passionné بالكلاب. شنو غاف؟ بحالك تي. وتشوفي كاع. محادثات فارغة لا فائدة منها. ما عرفتش انا اش كندير انا الصراحه. الا كنتي انت كانسان كتقول علاش كيرفضوك الدريات، ولا انت كتقول علاش كيرفضوك الدراري، عرف راسك كدوي هك. نقدر نصور فين ولا؟ عندي واحد في يدي هنايا وواحد كبير في داري الله. بلان. قول لي واش عندهم شي معنى؟ بطبيعة الحال ما تجيش وتوشم اي حاجة في ذاتك، فهمتيني؟ ولا بدا خصها تكون عندها شي معنى في حياتك باش دير. صراحه، واش كتنصح الناس اللي باغيين يديروا tatouage يديروهم ولا بلاش؟ اول حاجة غادي تقول الحلال باين والحرام مبين. ناري ناري. فهمتيني؟ انا كان كيعجبني هاد اللعيبة ديال ال tattoos من الصغر ديالي، صافي j'ai décidé انني نديرو. وما ندمتي على حتى شي واحد فيهم؟ لا، ابدا. مازال كاع. باغي تزيد؟ بنادم ما يكونش عاوتاني دفتر واسخ، ولكن انا جات لي شي فكرة راه غادي ندير الثالث والرابع يا. كنشجعك، ديري لتحت. لا، ولكن انا اللي سبقت. ولكن ديري لتحت. فار فار. عيطنا على البحر. وهنا كما كتشوفوا راهم بركو بجوجهم في نفس الوقيته، وفاش رجعنا للفار ما قدرناش نحددوا شكون فيهم بركو هو الاول، اذا ناضوا بجوج. علاش بعدا ريجيكتيتو بعضياتكم؟ بجوجهم مريجيكتين، donc it's a match. my type. ما فهمتش انا هاد not my type. جدودنا بكري راه حصاد ودراس، جيب لي مرا عندها الشعر صافي، يجعلك ما تكون انت عندك الشعر. Hi. How are you? Ça va? الحمد لله، انت بخير؟ لاباس. شحال عندكم العام؟ غنكون ناري ناري وخالتي. غنكون كبر منك. ودي راه باينه، بغيتي تقول. شي ماشي ديالك. بزاف وقيله. انت شحال عندك؟ انا عندي 24 داخل في 25 ان شاء الله. دابا المهم الا كنتو كتقلبوا عليه راه داخل في 25. ولا ماشي بزاف. ديري شي sport ماشي ليا. ولا ماشي بزاف. وقلت لي شو كي كدير؟ كبيره، it's enough، ما نزيد نسولك شر. J'ai 29 ans. تبارك الله. C'est راه تبارك الله والصلاة عمبي وحجاب الله والسرورات على ميلود، الحجابات على ميلود. او خالتي انت شتبريش. كبيرة بزاف. دايزه. دايرة. دايزه. اللي عندكم ولادكم ولا خوكم صغير شي حاجه، حيد لي التليفون في هاد ال période بما هاد الفيديو خد حقه. وصافي. OK. كديري شي sport؟ كندير اليوغا. يوغا. هذا مركز على ال sport، فهمتي؟ داك النوع ديال الدراري كيقول لك كتريني، كتقول لك اه كنتريني، ديما كندير sport. كيقول لها والله ما باينة فيك، كتقول ليه ياك، كتصور لي تصويره وكيقول لك I am جوزي مورينيو. ودخلت كندير self-défense. اليوغا ماشي sport. Bah si, c'est du sport. كتعرقوا. علاش sport؟ لا، هادي غتسكيبيه الدراري، انا متاكد. خصك تتعرق. ضروري. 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 كتجيني اي حاجة ما كتعرقوش فيها ماشي sport، خصك ضروري تعرقي. شحال؟ 68. بنتي كبر مني. صافي ضحكت معاكم. يا نعم. بنتي، انا عيط لك ماما، انا عيط لك ماما احسن. ايوا ماما. دبرتي عليها. دابا هاد النوع هادي جاية عندها 29 عام وجاية باغا تدبر على راسها حتى هي، يعني راك تعتبر راسها عندها 20 عام وتقول لها ماما من الفوق. ايوا اش كديري في الحياة شمو؟ يلا خرج جيب طارو ديال الزبل، ما ترجع حتى تجيب معاك الخبز، جوج مسوسين وثلاثة مالحين ديال القمح. واش قاعدة ركراكي وعلاش؟ ماما départ احلام، وانت؟ ياسين، بغيتي انا كتبانيش من الرباط. ندوي ولا لا؟ خلي خلي خلي. صراحه. C'est vrai، هو انا رباطيه لاني pure. كتباني عمرو تصاحب. دكاليه عروبيه. دكاليه. آه. هاكا كنت في ديال الصيف اللي فات. جديدة. صراحة هذاك البحر عندهم زوين. نور في واحد المنطقة أخرى أنت من؟ مش من الرباط، تيت هنا نيت، اصلي من الخميسات. خميسات. واش كديري زعما في عتابو، OK. واش كديري في ال carrière ولا في جالسة حتى اش كدير؟ داير ال carrière حتى هو ال carrière اصاحبي. ما عمرك تسول المراة اش كدير، راه هي اللي خاصها تسولك اش كدير. صراحة كنت في الاخر، كنت في وعاد رجعت للمغرب. انا مشيت لحق رجعت للمغرب وعاد باش بحال عاودت من الاول. كتهضر بالروسيه مزيان؟ اه، كنديو نجيب شويه، فهمتي؟ قول لها شي حاجة بالروسيه. Привет، كاك ديرها. مزيان. هي زعما صافي صافي، فهمتي؟ صافي. الدري مسكين، فهمتي؟ باينة فيه درويش اصاحبي، ماشي ديال هادشي. اش اللي لقيتي تقول لي كلشي compliment شي حاجه. يلا غادي درت تزوج بالي الدخلة تقول لك زيد دخل مالك حشمين وكا كترعد عليا. استغفر الله العظيم. دراري، بعيدا على هذا البرنامج، زعما كنتي دو ماشي دري ما تدويش بحال هذا. كيعجبني نرسم، كيعجبني نمشي les musées، je suis une grande cinéphile. كيعجبوك الافلام؟ شوية ديال الميريكان. Quelle catégorie les films؟ كنشوف نتفليكس عندي في لا زعما واش horror، comédie ولا؟ كيعجبني الخليع صراحة شويه. إيه. عادي. كنقدرش. باش كنولف مابقاش تسريسه بزاف. لا، دابا راه مولف، دابا راه مولف، ما مستريسي ما والو صراحه. والرسم، كترسمي زعما بنادم ولا كترسمي دوك les dessins animés، عرفتي دوك الانيم وداك الشيء؟ اه لا، كنرسم des portraits. بورتري، اه. وباش نرسمك. رسمي كاع. شحال؟ كيدير لك بحال هذاك الدري الصغيور اللي كتقول ليه جوج جوج، يلا قول دغيا، كيقول لك جوج جوج في جوج، راك زوين، شعري زوين، كيقول لك هذيك الكلمة الاخرى، فهمتي؟ لا، فابور. فابور. آه. ما عندكش مشكل. هذا نقول لكم واحد الحقيقة صادمه، حلم فتيات خونا، لازم نكمل داير خاصة. زعما عادي، حتى كديري مجهود كذا، فهمتي؟ Non، انا بغيت. بغيتي، d'accord، بلان. OK. الريق ديالو نشف، كيعاود الكلام اللي كتقول هي. هذا راه ماشي مستريسي، شي حاجة اكثر من ستريسي وغيتسكيبا. لا، ما كتفكرش ترجع لروسيا؟ نقدر نبدل، فهمتي؟ دابا مع الحرب في مصيبه، حيت دابا هادو الاجانب يشوفوني طويل هكا يجندوني مع دوك اللواله. فاش كد المغرب، فاش زعما طفرة. مفايت لك كنتي في علاقة مع شي روسيه؟ كنت. دابا صافي يساو لي. وشكون جاك احسن، الروسيات ولا المغربيات؟ فايش؟ العلاقات. صعيب تحكم كل حاجه، و كل عندهم les qualités ديالهم، فهمتي؟ على حسب فاش كتقلب، فهمتي؟ OK. وشنو هما الاختلافات اللي كاينين؟ الاختلافات تما برا تيكونوا شويه. كيعجبني باغا نمشي للبرازيل. البرازيل، كيعجبك دوك الكارنفال اللي في ساو باولو؟ كاع كيعجبني الكارنفال وداك الشيء، باغا نمشي ليه. تاخدي فكره. d'accord، مزيان. اينا type زعما ديال الموسيقى كيعجبك؟ علاش ريجكتيتي؟ علاش؟ علاش غينوض يصرفق دابا؟ علاش تسكيبي؟ علاش؟ هذا هو الوحيد اللي ما خاصك تسكيبي، ظريف هذا عز عليه، حق الرب الا عز عليه. ما فايبيتوش. He looks so stressed و بحال مخلوع واحد شوية وكيضرب الزربه. الصراحه. دابا عاد تطلق شي. OK، سمير. احلام. عندك بشرفك. شرفين. So هذا مستافد من التجارب اللي دازو قبل، فهمتي؟ كيفاش الحياة كتعاملك؟ You good؟ À l'aise؟ mental مزيان؟ Yes, I'm fine. شوية ال méditation، شوية méditation. شويه. So عزيز عليك تكون طايم مع راسك؟ Yes. Nice، حاجة مزيانه بحال هكا. كتجرب ديرها مرة مره؟ واش كنجرب نديرها مرة مره، كتاخذ بزاف ديال الوقت، حيت يلا كاينين بزاف ديال الحوايج اللي كيلاريوك، so غتكذب على راسك اللي قلتي ديك اللعبه راني vraiment connecté مع راسي. Mais مزيان اللي كنتي كدير اليوغا، حاجة مزيانه، it's nice. باغي شي حاجة تعرفي عليا، feel free. شنو الحاجة اللي ما كتعجبك؟ حاجة اللي كاينين بزاف ديال الحوايج اللي ما كيعجبونيش في البنات. بحالاش؟ بزاف. بحالاش؟ Have a guy friend. No. ما بلاتي، ما كيعجبوكش الناس اللي عندهم ال best friends وداك الشيء؟ بلا ما نديسكيسيو هاد اللعيبات باينين، انا عرفت بلا. انا شوف. باك ولا امك عندها best friend هو صافي، هادي راه باينه، هادي بغيتي تسولي فيها. لا، الموسطاج عنده الحق في هاد اللعيبة هادي، متفق معاه وبشده. انا انسان بلدي تقليد، فين كيدكالي so Oui، بحالي. طبعا. واحد اللعيبة في البنات في شكل دابا الا دويتي معاها ب l'anglais تقدر حتى هي تسبيكي معاك، دويتي معاها الفرونسي حتى هي تسبيكي معاك. داكشي اللي انا عروبي كدا، هذيك تبدا تقول لك هو هو، وتبدا تسمع ديك الضحك ديالك اوه يق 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 يق. Mais عجبتني الفكرة ديال هاد الموسطاج هذا، يا السعدي بدكاله وكاع رجاله. بيا، ولكن كنبقى ouverte d'esprit. نسولك سؤال. دابا الا مشيتي عند ماماك، عندها صحاب دراري؟ والله ما كنعرفو، والله ما متفق معاه، ومع تلاح الفيديو انا كنرياكتي. My man، let's go. Oui. هادشي اللي بغا هذيك. بابا عنده تا هو صحابات وبنات. OK. هادشي علاش بقيتي معطلة. Perfect. غير هو انا كتجيني هاد اللعيبة هادي ديال انه فهمتي داك الدخول والخروج بزاف مع الدراري، بحال ما كتعطيش واحد بحال ما كتعطيش واحد la valeur للدري اللي انت معاه. خليك من انك واش تكون insecure ولا ما تكونش insecure، غير le fait ديال ان فهمتي there is بزاف ديال ال présence ديال الدراري في حياة ديال واحد البنت كتخليك انت كدري، هي كتخليك تبان في واحد المقام اللي ناقص. Voilà، راه دابا كيبقى في البنت مثلا وانا عادي. معاها. فهمتي؟ وتقول لك مثلا لا، خصني نمشي نشوف my best friend، c'est normal، ما يعجبكش الحال. الى كنت تحط في هاد ال situation، سؤال واحد اللي نقدر نسولها. انت هذه اللي غتحطك في هاد ال situation هذه اصلا بلا ما تقول لها ولا تدخل معاها في صراع، حيت ما عمرك كتدخل في شي نقاش مع شي دريه وتربحها. اي وحده زعما تحطك في هاد ال situation اصلا ما عندك ما دير بها من ال départ. وحده مدورة بها دراري، انت راك كتشوف عينك ميزان. لا، دابا فاش كنهضروا حنايا على واحد مثلا red flags ولا شي حاجة بحال هكا، ماشي بالضروري. انا انسان اللي فهمتي كنقدر ناناليزي دوك les red flags من الاول، ماشي بالضروري حتى نحط راسي في ال situation ديال انني تكون عندي شي حاجة مع ديك البنت. والله ما كنعرفو. ودابا المشكلة هاد ال red flag عندي انا. Vrai. انا عندي بزاف ديال الدراري صحابي. It's nice، عادي، الحياة نقدروا نمشيو معاه واحد السلام. دابا هو راه دابا انا نقول لكم دابا هذا فهمته تقريبا العقل بحال هذا غير كيتسنى يشعل الضوء، راه ما عاديش. اسئلة كان الانسان too cute. الصراحة عجبتني هاد ال conversation اللي دارت بيناتكم. انا غنعاود نشعل مرة واحدة اخرى، الا ما بركتوش عليا راكم مات. وليا يلا نوضي تقعدي، عارضين عليك، حاطين لك عوده عرقانه، يلا. الشباب والشابات، هادشي اللي كان. Be different, be yourself, peace. In this motherfucking ميدان كنحترم اللي قبل مني وكندوز على الوليدات.